اولا؟ البيض ام الدجاج؟ اذا عطشنا شو بنشرب؟ مي. صح. Hi guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا تمام. هذا الفيديو جايبت لكم تحدي مجنون. تحدي رح يكون في شخص رح يكون على الكاميرا، رح يسألني أسئلة، إذا جاوبت عليها غلط بخسر. ومو بس هيك، ورح اطلق عليك كمان بالون مي. الله يستر، يا ترى رح اقدر اكمل الفيديو يعني بدون ما اتبلل ولا رح اتبلل من اول سؤال؟ كملوا الفيديو للاخر لتعرفوا شو رح يصير. نبلش بالسؤال الاول. السؤال الاول، اذا جاوبتي صح شو رح يصير عليك؟ بالون مي. صح، وهيك بالون مي. الكاميرا شوي لانه تبللت مي من اول سؤال. يلا السؤال الثاني. ما لون السماء؟ احمر. صح. هلا السؤال الثالث، الثالث. اذا عطشنا شو بنشرب؟ مي. صح. على فكرة اجاني السؤال فجأة يعني مشان هيك وشي شلون عم يروح. Okay، الهواء ومي. تفضلي اسألي، ماني جاهزة بالمرة. ما الذي ايه. يأتي أولا، البيض أم الدجاج؟ واحد، اثنين، ثلاثة. طقي والله بلازم تطق. شو هذا، مين بيجي اول، البيض ولا الدجاج؟ انا شو ما عرفني، اكتبوا لنا بالتعليقات البيض ولا الدجاج. شو هالسؤال هذا، بده طقة لازم. هلا بأي سؤال صرنا؟ الخامس. Okay. ماذا نستخدم لقص الورق؟ واحد، اثنين، مقص. ثلاثة. مقص. يا صح، مقص. جاوبتي صح. حد الله ما انتبهت بالمرة بالمرة، وكنت مبسوطة مقص. Okay. عاصمة فرنسا. واحد، دمشق. اثنين، ثلاثة. شو هو الشيء اللي كل ما أخذتي منه زاد؟ واحد، اثنين، حفرة؟ ثلاثة. برافو. طيب احكي، رح اطق، احكي اي شيء. على فكرة هذا الفيديو عبارة عن رح اطق بالون فوق هيك بس. تفضل. سنة في 28 يوم. طقي. شو هذا السؤال؟ ما لون العشب؟ ازرق. نفذنا هالمرة. لونك المفضل؟ زهري هو لون المفضل نهدي، بس انه قلت الغلط. بتحبي متابعينك؟ اكيد. طعم. اخر سؤال صح، وهو لازم كنت اجاوب غلط، بس لاني بحبكم كثير جاوبت عليه صح. وهيك بكون خلص الفيديو، ولا تنسوا تكتبوا لنا بالتعليقات شو اكثر سؤال حبيتوه بين هدول الاسئله. و bye.